هاي فرحتنا الصغيرة وبعد فرحتنا الكبيرة. هذه الفرحة فرحة كل أم عراقية باستقرار بنتها. برنامج أنت تكفل تزويج البنت بكل احتياجاتها بهذه الليلة، لكن برعاية أريدو. احنا اليوم نستقبل كل بناتنا العراقيات مجانا بهذه الليلة، ونتمنى اليوم كل بناتنا وكل عوائلنا العراقية تراسلنا على أرقام الواتساب وعلى صفحاتنا بالفيسبوك. وألف ألف مبروك لكل عرساننا.